عليكم شباب، اليوم جايبيكم مقلب حمودي. جبنا له هذني كلهن: لبن، عصير، مي، صودا، هنا نختله يجي نذبح مي. بس للنقل. صار عمو، صار. اجي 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 اجي، دير بالكم. هاي خلطة خلطة على مود تشفي الأمراض. صورة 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 صورة. هاي سوينا خلطة، شرح لنا قناة. لا مقلب بالبرتقال والفراولة، أريد أشوفك شلون تردي، شلون تردي المقلب. باع هدومي. بالعافية بالعافية بالعافية. يلا روح حبيبي، اقطع اقطع. رجعنا لكم شباب والمقلب تم بنجاح، طبعا نتأسف من حمود. كافي كافي يا معود، واحد كافي كافي يا معود، كافي. شو الاشياء هذا؟ لو مسوي مقلب، شايف شو تسوي؟ بالعافية. بعد ما تحكي وياي وشنو؟ لا لا، بس جاهلتي. بالعافية بالعافية. جاهلتي، وشنو مسوي لي بالفراوله وبرتقال وصودا ومدري شنو؟ شو مسوي؟ بنكهة الفراولة اليوم. شلوني؟ مقلب شلوني؟ على اليوتيوب بنكهة الفراولة. شلوني؟ راح نازل لو لا؟ يا معود لا لا تنشر، لا تنشر. جيب نجيب نجيب نجيب. لا لا لا. ما عليكم شباب، انا خليه يقبل اليوم نزلي. بالعافية. ترد المقلب؟ رده ونص. ترده، خلينا نشوف شلون. يلا اقطع. انتظرونا شباب المقالب الجاية وان شاء الله تعجبكم. مع السلامة.